البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت لكم بواحد طلبيه اخرى من شي ان. طلبيه كنت درتها ليا ولصحاباتي. الوغ جمعنا يعني واحد الطلبيه اللي ما كتعداش 1170 درهم، وخدينا هاد لي زارتيكل هادو باش من هكذا من يعني ما نخلصوش الفري ديال الترونسبور اللي كيديروا 250 درهم. الوغ غنبارطاجي معكم هاد الطلبيه هادي. كنتمنى دائما تشتركوا في القناه ديالي وتفعلوا الجرس كومسا فاش ما نبقى ندير شي طلبيه نبارطاجي معكم الحويجات اللي كناخذ. بطبيعه الحال غادي نذكر لكم القياس ديال الحوايج، يعني كل طاي كل ارتيكل الطاي اللي فيها البري. بطبيعه الحال ضروري نبارطاجي معكم البري. الو خليكم معايا ما تمشيو فين. نبداو على بركه الله باول ارتيكل. هاد السلسله هادي فيها بوندونتيف كوكياج زوينه بزاف. انا خديتها على قبل لابلاج، زوينه يعني ما كديرش غير في لابلاج، انما هادشي اللي ولا دابا زعما خارج هاد السلسلات هادو. الوغ البري ديالها ما كيتعداش 12 درهم، هذا هو لو بري ديالها. غزاله بزاف وانا كيعجبوني اي حاجه هكا فيها العقيق تكون بالزرق، كيعجبني هاد لا كولور، ما عرفتش علاش. المهم هاد لا كولور هادي هي ما زرقاء ما مهم كما كنقولوا دايره بلو سيال، كيعجبني هاد لا كولور هادي. انا خديتها ب 12 درهم، غزاله بزاف، زوينه صراحه يعني. بالنسبه لو بري ديالها نقدروا نقولوا والو. الوغ هذه هي لارتيكل الاولى، ونشوف معكم دابا لارتيكل الثانيه. خديت هذه واحد هذا واحد كما كنقولوا زليفه بلاستيك، معاها المعلقه ديالها ومعاها البانسو باش نخدم بها. بلاتي نكملها معكم باش تشوفوا مزيان. ما عرفتش حتى من كتحل. ها هي الزليفه زوينه صراحه، كبيره وافيه، يعني يداروا فيها الوصفات. هذه خديتها على قبل الوصفات باش نبقى ندير فيها الوصفات. شفتوا صراحه زوينه كبيره. والبانسو ديالها ها هو هكا باش تطبقي بها شي حاجه، يعني شي ماسك درتيه كتطبقيه بهذه، غزال بزاف صراحه. والكويار ديالها شوف. الوغ هذه هي الكويار ديالها زوينه بزاف. البري ديالها داير 13 درهم، رخيصه بزاف صراحه، غزاله. بالنسبه للبري ديالها انا حمقتني يعني توب. كاين واحد الساك دو رونجمون كنت خديت هذاك النهار في واحد لا كولور اللي كنت عقلته على هذا الساك هذا، داير 59 درهم. كنت خديته في هاد لا كولور هادي بلو سيال، هذا البلو مارين حتى هو غزال بزاف. كيف ما قلت لكم هاد الساك هذا يعني تقدروا ديروه بزاف د البلايص، كيف ما قلت لكم الحمام، سال دو سبور، يعني اللي عنده يعني كيدير سبور هكا ومشارك واحد في شي سال دو سبور، كيديه مع هذا يجمع فيه الحويجات ديالو. صراحه غزال بزاف. هاد الساك هذا كبير كيهز الحوايج الفوطات كلشي. وصراحه باش زوين انه يعني صغير، فاش كتخوي منه الحوايج ما كيشدش لك ليسباس بزاف. فاش كتخوي منه الحوايج يعني تقدري تحطيه في اي بلاصه. اللي عجبني فيه انه ما كيشدش لك بزاف ديال البلاصه، مثلا بغيتي ديريه في الماريو ولا في شي حاجه ما كيشدش لك ليسباس. الوغ زوين بزاف. هذا خديت منه 2 ارتيكل، الا كنتو عقلتو في الفيديو الاول تقدروا ترجعوا تشوفوا الساك كيفاش داير، اللون ديال الساك الاول. الوغ هادو حتى هما الطوب، كون ما كانش الطوب ما ناخذش فيه جوج. نشوف معكم دابا واحد الساك نوار. هذا هادشي. الوغ غنوريكم هاد الساك هذا داير 70 درهم، غزال بزاف يعني ما نقدرش نبقى نقول لكم شحال فخم وشحال غزال. الوغ دابا غنوريكم غير السانتور، نركبها معكم باش تشوفوا كيفاش كيجي. الوغ شوفوا بعدا قداش. كيف ما قلت لكم البري ديالو 70 درهم. هنا كانت محطوطه فوق شي حاجه مي سي با غاف.
شوفوا الداخل ديالو كيفاش داير، كبير يعني كيهز التليفون، يهز البسطام، يهز بزاف ديال الحوايج. نركب ليه السانتور باش تشوفوا كيفاش كيجي. السمطه ديالو صحيحه، ماشي زعما شي سمطه اللي غادي تخسر ولا غادي تقطع ولا شي حاجه. انا هادشي اللي عجبني فيه، السانتور ديالو غزاله بزاف. الوغ نركبها معكم باش تشوفوا. لحقاش هاد الصاك هذا خديت فيه جوج نوار وواحد واحد بيض. هاد النوار هادو واحد ديال صاحبتي وواحد ديال صاحبه صاحبتي. الوغ شوفوا كيفاش كيكون غزال بزاف. شوفوا السانتور، هاد السانتور هادي راه كتقدروا تزيدوا فيها، يعني تزيدوا ليها في الطول، ولا بغيتو تبقاو تخليوها ناقصه تخليوها ناقصه، سينو بغيتو تهزوه بحال هكذا كيجي غزال بزاف كيف ما كتشوفوا. هذا البري ديالو 70 درهم. خديت فيه دوز ارتيكل في النوار وواحد في البلان، واعر بزاف يعني 70 درهم لا ماشي شي حاجه. الماسك السحري اللي كنت درت معاكم، سبق لي درت معاكم شاركت معاكم. هذه فيها 50 بياسه. البري ديالها 32 درهم. مع هاد الزليفه كيعطيوها لك زعما كادو، غزال بزاف. شفتو عندي صاحبتي قالت لي عافاك كوموندي ليا واحد، وها هو وصلها دابا. شفتوا كيفاش داير هذا الماسك هذا؟ راه سبق لي طبقته معكم في واحد الفيديو. اللي ما شافش الفيديو ديال الوصفه ديال التبييض وديال ازاله الهالات السوداء يرجع للفيديو اللي قبل وغادي يلقى الماسك كيفاش تستعملته وكيفاش طريقه الاستخدام ديالو. انا غنحط لكم لو لين في صندوق الوصف. صراحه غزال بزاف هذا الماسك، يسهل عليك بزاف ديال الحوايج. الوغ نعاود نشارك معكم هادو كما كنت شاركتو معكم في الطلبيه الاولى. هادو ديال البلاكارات كيف ما قلت لكم، كيسدوا لكم لي بلاكار مثلا ديال الكوزينه، هادوك التحتانيين. الا كانوا عندكم وليدات صغار الوغ هادو زوينين بثلاثه ديال السدادات دايرين 23 درهم. كاينين وحدين فيهم غير جوج دايرين 16 درهم، 16 درهم. الوغ هادو سبق لي شاركتهم معكم، كيبغيهم بزاف ديال الناس على حساب عندهم الوليدات صغيورين. الوغ كيبغيو يسدوا عليهم لي بلاكار باش ما يجبدوش شي حاجه اللي تقدر شي حاجه اللي غادي تقدر تاديهم ولا شي. مهم هذا غزال بزاف وكياخذوا بزاف ديال الناس. الوغ نوريكم شي حاجه اخرى. غنشارك معكم واحد لي بانسو خطر فنين غزالين بزاف. شوفوا شحال فيهم 10 ديال البياسات. بانسو فنين غزالين ما عندي ما نقول فيهم، دوكاليتي واعرين كلهم. هاد لي بانسو هادو كاملين دايرين 49 درهم، يعني ما كاملاش 50 درهم. شوفوا كيفاش دايرين، لا كاليتي ديالهم غزاله بزاف. كل بانسو كيجي مغلف بوحدو، لا كاليتي ديالهم شوفوا لا كاليتي رطبين غزالين بزاف. وديال الخدمه يعني ديال لابو، بحال مثلا هذه نقدر نستعملها انا الفونديشن. كتعجبني الفونديشن نخدمها بهاد لي بانسو هادو، لحقاش لابو ديالنا من الاحسن نخدموها بحال هاد لي بانسو هادو. البيوتي بلاندر زوينه حتى هي، اللي كيعرف يخدم بها مزيانه كتصلح لي سيرن بيوتي بلاندر. مي انا كنفضل هاد لي بانسو حيت حنا عندنا المسامات في الوجه. هاد لي بانسو هادو حيت رقيقين، وفاش كنطبقوا الفونديشن على الوجه هاد لي بانسو كيساعدوا اننا نغلقوا دوك التقابل اللي عندنا في الوجه. الوغ دوك المسامات بلوتو يعني باش كيبان ديك الفون دو تان كتبان ناتورال في الوجه. الوغ هاد لي بانسو هادو البري ديالهم 49 درهم، غزالين بزاف الصراحه. حتى هادي نقدر نقول عليها توب دي توب. واحد الصويق غزال بزاف البنات. شوفوا كيفاش داير، ماشي بحال هاد الصاك هذا. انا نحلو معكم هاد الصاك هذا غزال بزاف. انا كنت شفتو غير في هذا في شي انا عرفتو يعني غير في التصاور عرفتو شي حاجه خطيره بزاف. الوغ هذا زايد شويه على السيكان الاولي. عنده دو سانتور البنات، انا غنوريهم لكم. مهم شوفوا كيفاش داير من الداخل. بالنسبه لهاد الصاك هذا هو ركبت ليه هاد السانتور هادي.
ما بغيتش نضيع الوقت في التركاب ديال هذا ديال هاد لي ساك هادو باش نربحو شويه ديال الوقت. الوغ كيف ما كتشوفوا هادو هو السانتيغ ديالو. هذه حتى هي كتلصق وكتجي بحال هكذا، كتلصق في الجناب وكتجي بحال هكذا في الساك. صراحه الساك غزال بزاف، ما عندي ما نقول عليه. البري ديالو داير 82 درهم. كلاس بزاف زوين، يعني ما عندي ما نقول فيه، صراحه غزال بزاف. الوغ ندوزو لارتيكل اخرى نبارطاجي معكم. هاد لو ساك هذا ديالي خديته في البلون، واعر بزاف، حتى هو بحال هادوك لي ساك النوار كيف ما وريتكم. شفتوا كيفاش داير رطيط وزوين بزاف، كبير حتى هو كيف ما كتشوفوا، حتى هو بلا سانتور ديالو. ها هي صراحه انا اين فوا شفتو في لي فوتو في شي ان عجبني بزاف. واصلا هاد لا كولور هادي انا عمري ما شريت البيض، اول مره غادي نشري البيض. ما عنديش صراحه، ما كانش عندي مع هاد لا كولور هادي، مي دابا يعني ديرنييرمون ولات كتعجبني، ما عرفتش علاش. المهم انا خديته في البلون. البري ديالو حتى هو بحال هادوك لي نوار اللي بحالو، 70 درهم، داير 70 درهم. حتى هو شنو غادي نقدر نقول عليه، حتى هو توب توب توب، واعر بزاف. لا كاليتي ديالو زوينه. انا كيعجبوني دوك لي ساك اللي فيهم السانتور، ما كيعجبونيش دوك لي ساك اللي فيهم دوك هذا دوك السنيسلات الرقيقين، عرفتيهم اللي كتكون في الصفر. هذوك السناسل كيخسروا، انا عندي منهم حساسيه الصراحه. من شريت واحد لو ساك وكنت بارطاجيته معكم، راه في الخضر. هذاك الساك فيه هو زوين غزال بزاف، داك الساك غير هو المشكل اللي فيه دوك السانتور اللي رقيقه ولا كولور ديالها كتبدل ويقدر يتقطع لك في اي لحظه. الوغ ساك اخر بحال هذاك الكحل قلت لكم خديت منه جوج، هذا هو الثاني ديالو. دو ساك نوار و واحد بلون في نفس الديزاين نفس البري، 70 درهم 70 درهم. الوغ حتى هو ما عندي ما نقول فيه غير انه توب واعرين. اش نبارطاجي معكم اخرين؟ نبارطاجي معكم عاوتاني هاد الطابليه ديال هذا ديال الكوزينه ديال الشقه. نشوف كنت ديجا بارطاجيت معكم في الفيديو اللي قبل وحده في لا كولور صفراء، نبارطاجي معكم هذه غزاله البنات. هذه كاندي سيترون حتى هي، ها هي البنات شوفوا كيفاش دايره، غزاله بزاف، دايره غير 18 درهم، يعني رخيصه بزاف. 18 درهم راه والو. وهذا لا كاليتي ديالها فنه غزاله بزاف. انا اللي عجبني فيها انها ملي كتكوني كتشقاي ما كتدخلش فيك الماء، بالعكس ديال بزاف ديال الطابليات كيكونوا كيدخلوا الماء، وانتم راكم غادي تكونوا عارفين هذه القضيه هذه. الوغ غنبارطاجي معكم دو روج ا ليفر دايرين 10 درهم 10 دراهم، لا غلا على مسكين. لا كاليتي ديالهم فنه غزاله بزاف. هانتوما هذا الريفيرونس ديالو 3 راه معروفه. هاد كما ديو ها هو. شوفوا لا كولور ديالو خطيره بزاف. الريفيرونس ديالو 3 ها هو. شوفوا لا كولور ديالو كيفاش دايره. هذا داير 10 درهم، يعني زوين بزاف. هذا كومونديتو غير صاحبتي وقالت لي عجبني صراحه، وانا غنعاود نكوموندي حتى انا بحالو، زوين بزاف. المهم هذا الاول، ونوريكم لا كولور الثانيه في الروج. الريفيرونس ديال هاد لا كولور ديال اللي غنوريكم دابا اللي هي في الروج 10 النمره 10. الا بغيتو قلت لكم غادي نبارطاجي معكم دابا الروج ا ليفر الاخر اللي الريفيرونس ديالو 10. لا كولور ديالو كتبان، شوفوا كيفاش كتبان مارون، ولكن هو ماشي مارون، هو راه روج. الوغ انا نطبقوا على اليد ديالي وغادي تشوفوا لا كولور ديالو كيفاش دايره. الوغ انا فاش شفت لا كولور كنقول اويلي واش انا كوشيت المارون، انا راه زعما كوشيت الغوج. الوغ ها هي لا كولور ديالو، شفتوا كيفاش دايره حمراء ماشي مارون، زوينين بزاف. 10 درهم. لا مارك عقلوا عليها، ها هي
غزالين بزاف، دايرين غير 10 دراهم صراحه، زوينين ما عندي ما نقول فيهم. الوغ دابا غنبارطاجي معكم واحد لي غيدو ديال هذا ديال الكوزينه. قلت لكم غنبارطاجي معكم دي غيدو ديال لا كويزين. ها هما زوينين غزالين بزاف، كيداروا في الباب ديال لا كوزين. سواء اللي عنده الكوزينه ما عندهاش يعني الباب ديالها، سواء اللي بالباب ديالها، ولكن هو كيجي ديكور زوين بزاف كيف ما كتشوفوا. انا غنوريكم، نخلي لكم لا فوتو ديالو كومسا باش يجيكم، ونخلي لكم حتى لا فوتو كيكون فيها حتى القد، يعني شحال فيه في الطول شحال فيه في العرض، كومسا باش تعرفوا. انا هاد لي غيدو هادو منهم جوج عجبوا سميتو صاحبتي، عجبوها خديت منهم. ها هما كما كتشوفوا دو غيدو، شوفوا كيفاش دايرين غزالين بزاف، دايرين 96 درهم. دايرين 96 درهم، كيجيو فنين زعما لا كاليتي ديالهم واعره بزاف صراحه. نبارطاجي معكم حاجه اخرى. الوغ هذه خديتها ديال هذه كيف ما كتشوفوا عاد تكونوا ديجا كتعرفوها، كتغسلوا بها الوجه ديالكم وميم طون كيكون كيماسي ليكم الوجه ديالكم. هذه ما فايتاش ندير ديغام حتى هي زوينه ديال السيليكون. نوريها لكم عن قرب باش تعرفوا. عرفتي رطبه بزاف رطيبه، شوفوا كيفاش دايره. لما خفت نكذب 8 دراهم. 8 دراهم. عرفتي رطبه على لابو ديالنا على الوجه ديالنا صراحه. هذه حسن من بزاف ديال الوحدينات شفتهم قبل، يعني كيكونوا قاصحين. كانت عندي وحده قاصحه ما زويناش. الوغ هذه فنه سيليكون او ميم طون رطبه بزاف على لابو ديالنا صراحه، غزاله عجبتني. الوغ كيما قلت لكم دايره غير 8 درهم. الوغ ما غالياش بزاف وزوينه. اللي عجبني فيها اكثر انه فيها ديك اللعيبه فاش كتقبضي، يعني عندك منين تشديها باش تبغي تماسي الوجه ديالك. زوينه عجبتني صراحه. دابا غادي نبارطاجي معكم لا شوميز ديال السيد كيف ما قلت لكم. خداتها مرتو غير كادو دو كاليتي. هاد لا شوميز هادي شوفوا كيفاش دايره. الوغ هادي لا طاي اكس ال، شفتوا كنتمنى تكون كتبان لكم مزيان. لا طاي اكس ال. الحويجات عندهم غزالين، سواء ديال الرجال سواء ديال السيدات. طبعا ما عرفتش علاش غير السيدات اللي كيقتنيو من شي ال، بالحكم انهم عندهم حويجات غزالين ديال الرجال، ما عرفتش علاش. شو اخر؟ هذه واحد المغواغ، انا غنوريكم لا فوتو ديالها ما بغيتش نحلها. هذه ميغوار وميم طون كتكون دي ستيكرز يعني كيلصقوا في الحيط. هي كتجي ديكوراسيون وميم طون ميغوار كتشوفي فيها الوجه ديالك. الوغ هي غير صغيره. لو بري ديالها ما عقلتش على لو بري ديالها 45 درهم وقيله. انا غنحط لكم لا فوتو ديالها ومعها لو بري حتى هو. هاد الميغوار هادي كتجي بحال هكا في هادشي ديال بحال ماشي فرشي، ولكن واحد الحاجه اللي هي رطيبه باش ما كتهرش ما كتقدرش تجرح ولا شي حاجه. الوغ هاد الميغوار زوينه. سبق لي جاتني واحد الوحده ولكن ما شاركتهاش معكم. الوغ هادي غزاله بزاف وما غالياش. الوغ نبارطاجي معكم دابا واحد الصوندال ديال الصيف زوينه البنات، طاي 40. صاحبتي رجليها كبار كتلبس 40. انا نوريها لكم ولكن راها فنه ما عندي ما نقول فيها، وحتى لو بري ديالها غادي تصدموا فيه. شوفوا كيفاش دايره. هادي دايره 47 درهم. غزاله ما عندي ما نقول فيها. شوفوا الطالون ديالها شحال طالع تقريبا لا بقيت عاقله 5 شي حاجه، المهم 5.2 ديال الارتفاع ديال الطالون، 5.2 سنتيمتر. الوغ شفتوا كيفاش دايره. هذه البري ديالها 47 درهم، يعني هذه تقدري تمشي بها لابلاج حيت خفيفه. هانتوما قومه لابلاج ونديكوريا. شوفوا كيفاش دايره ديكور ديالها فن. لابلاج اي بلاصه بغيتو تمشيو ليها. الوغ ما عليكم غير صنادل ديال شي خفيفه. تلبسيها مثلا غير هنا الا كنتي قريبه، يعني
هي ماشي ديال الخرجه تخرجي مع كلاس، ولكن ديال البحر وديال شي صخيره غير هنايا قريبه، يعني زوينه. غنشارك معكم دابا شي حاجه ديال الكوزينه. هذه واحد سباتول كلشي كيعرفها. الوغ هذه كنقادو بها، لا كاليتي ديالها غزاله بزاف، هذه دايره غير 20 درهم. الوغ كنقادو بها مثلا الا كانت عندنا شي حلوه، مثلا شي كاطو بغينا نصايبوه، كنقادو بها داك الكريم فريش ولا شي كلاص بغينا نقادو في المول ديالنا. الوغ هاد السباتول هذه كتسهل علينا كيفاش نقادو داك الكلاص ولا داك الكريم فريش، كيفاش نقادوه هكذا يعني بشكل متساوي. زوينه بزاف البنات، عجباتني. 20 درهم واعره. دابا غنبارطاجي معكم لي بيجو. هاد الخويتم هذا شوفوا كيفاش داير، بلاتي ما باينش مزيان، خصني نحلو معكم. شوفوا كيفاش داير. الوغ كاين اللي كيعجبهم هاد لي بيجو هادو دايرين بحال هكذا، هانتوما كيجيو غزالين. انا صباعي صغار ولكن انا غنجربو في يدي باش تشوفوا كيفاش كيجيو هاد لي بيجو هادو فني. هذا داير واقيلا شي 8 دراهم، 8 دراهم. غير كيف ما قلت لكم لي بيجو ديال شي ان ضروري تشري ليهم ديك لاباس اللي قلت لكم ديجا، قلتها لكم في واحد الفيديو اللي قبل. تشري ليهم لاباس باش كونكوا تصبغوا بها ديك الصفوريه وما يخسرش لكم داك لو بيجو، تفرحوا بهم بعدا واحد شويه. كاين هذا عاوتاني نحلو معاكم خويتمات فنين زعما ديكوراسيون. كاين ما يتشرى زعما من عند شي ان. شوفوا كيفاش داير هذا، غزال بزاف، فن حتى هو ما فايتش 10 دراهم. 10 دراهم جو بونس، 10 دراهم ولا 12 درهم. هذا عندهم داكشي زوين بزاف صراحه. انا كيحمقوني لي برودوي ديال شي ان، لي زارتيف ان فيت ديال شي ان واعرين بزاف. الوغ هذا المايو هذا حتى هو هذا اون بيس مايو، اون بيس. شوفوا كيفاش كيجي. فوالا كومبينيزون، يعني هو كومبينيزون مايو، ولكن الثوب ديال المايو كيف ما كتشوفوا دابا. غنخلي لكم لا فوتو ديالو كومكم باش تشوفوا مزيان تعرفوا كيفاش داير. الوغ البري ديال هذا المايو هذا 76 درهم. زوين، لا كاليتي ديالو زوينه ديال المايو كيف ما كتعرفوا. شنو اخر كاين؟ هاد ستيكرز هادو كما كتشوفوا ديال الفراشه، هادو دايرين 12 درهم. غادي نحط لكم لا فوتو باش تعرفوا كيفاش دايرين يعني عن قرب. فنين، فيهم 10 البياسات والبري ديالهم غير 12 درهم وزوينين. يعني الصراحه كيتلصقوا في الحيط، كيعطيو واحد المنظر زوين بزاف. انا كيعجبوني بحال هذا الشيء هذا، كيعجبوني هاد لي ديكوراسيون. الوغ كاين واحد 10 ديال البياسات ديال الكوزينه حتى هما. عرفتوا هادوك ديال هذاك الجيب سميتو الحلواني، كيكونوا عنده ها هما كما كتشوفوا. هادو فيهم 10 ديال البوقات. شوفوا كيفاش دايرين، انا ما عرفتش شنو السميه ديالهم صراحه. المهم هما هادو فنين غزالين، فيهم 10 كيداروا 10 دراهم دايرين. اينوكس زوينين صراحه. فوالا شنو اخر باقي واحد خاتم حتى هو ديال شي ان زوين بزاف. هذا عجبني كما قلت لكم. غنعاود ناكد عليكم الا بغيتو تفرحوا بلي بيجو ديال شي ان ديروا ليهم لاباس ضروري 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 باش تفرحوا بهم واخا غير شويه. شوفوا هذا كيفاش كيجي كلاس بزاف وغزال في اليدين. شفتوا هذا كيفاش كيجي فن صراحه. هذا حتى هو داير غير 8 دراهم، واعر بزاف. الوغ هذه هي هذا هو الفينال، ختامها مسك. درنا الفينال بهذا الخويتم هذا. الوغ كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا دائما في لي فيديو اللي تندير. كنتمنى تكونوا يعني استفدتوا من لي زارتيكل اللي كنبارطاجي معكم. الوغ كيف ما قلت لكم نبقى نبارطاجي معكم لي زارتيكل ونقول لكم واش زوينين ولا ما زوينينش. الوغ كنتمنى تشتركوا في القناه ديالي وتفعلوا الجرس كونكوا فما ندير شي فيديو يوصلكم نتوما الاولين. يلا ما سخيتش بكم، السلام عليكم وبيانتو ان شاء الله.